بونجور ما فامي، صافا لاباس عليكم؟ كيف دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. ورجعنا لكم وتحت الطلب ديالكم فيديو جديد، فيديو اللي غادي نعرفكم من خلاله على مكون اللي غزال بزاف البنات، خصوصا في هاد الوقيته ديال البرد اللي كل شيء عيا من الدواء والمخلفات ديالو على الصحه. ورجعوا الناس كيقلبوا على وصفات مكونات اللي تكون طبيعيه، وصفات جدودنا القديمه. اليوم مشيتو ما جيتش بدي خاويين، جبت معايا هاد المكون النادر والغزال بالنسبه ليا وما كيخطانيش وضروري كيكون معايا، وجبتو لكم اليوم وغنقدموا لكم وغنعرفوا لكم بوصفات اللي زويونه. فخليكم معايا وكملوا الفيديو من الاول حتى الاخير، وما تنسونيش البنات، ما تنسونيش بالدعم ديالكم، لان قناه نور ديليس اللي هي قناتكم وكبرات بكم وبالمحبه ديالكم غادي تستمر وغادي تقدم لكم فيديوهات ووصفات اللي غادي يكونوا في المستوى ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم 3 وصفات علاجيه طبيعيه. كيف ما كتلاحظوا مؤخرا وفي هذه الاونه الاخيره كاينه نزلات البرد اللي كتصيب الصغير والكبير، وجبت معايا هذا المكون الاساسي لهاد الوصفات اللي نقدر نقول بطل الفيديو ديالنا ديال اليوم، وهو عبارة عن بلورات زجاجية أو ما يعرف بالفليو الزجاجي أو الكريستالي. هاد المادة سميتها المينتول، الرائحة ديالو قوية بزاف ديال الفليو، لأن الأصل ديالو كيستخرج من النعناع الحار أو النعناع الفليوي. بالنسبة للأصل ديال هاد المادة ديال المينتول جا من اليابان، كيجي على شكل بلورات زجاجية كيف ما كتشوفوا معايا. انا غادي نحط لكم شويه في هذا البول باش تكون الرؤيه واضحه. الريحه ديالو قويه بزاف البنات، ما كيخطانيش، وبالاخص في هذه الفتره من البرد، وكيكون عليه اقبال بزاف المحلات ديالنا. بالنسبه لهاد الماده اللي عرفتكم عليها اليوم، كتدخل بزاف ديال التركيبات اللي كنشوفوهم بشكل يومي. كتدخل كذلك في التركيبه ديال معجون الاسنان، لي باندوبوش، لي شوينغوم، لي بونبون، اي حاجه اللي لقينا فيها النسمه او الرائحه ديال الفليو فهي هاد الماده ديال المينتول. وفي هذا الفيديو غادي نعرفكم على 3 طرق اللي يمكن لينا نستعملوا فيهم ماده المينتول او الفليو الزجاجي. كيف ما كتشوفوا معايا، هذه اول طريقه اللي يمكن لينا نستعملوا فيها المينتول او الفليو الزجاجي، وخاصه الناس اللي كتعاني من الاختناق، فهي طريقه اللي سهله وبسيطه ولكن لي زيفي ديالها او النتائج ديالها سريعه وفوريه. كيف ما كتشوفوا معايا، خديت ان بول اللي درت فيها الماء اللي يكون سخون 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 بزاف البنات، وكنضيف فقط طريف او 2 طريفات صغار من هاد الفليو، فهما كافيين وفعالين باش يعطيونا النتيجه ديالهم. كيف ما كتشوفوا معايا، فوا حطيتهم في لابول غنحركهم، غادي تذوب هادو، غادي تحول لزيوت او زيوت هوائيه طياره. من بعد كنجيبو فوطه وكنحنيو الراس ديالنا فوق الاناء وكنغطيوه مزيان بالفوطه كيف ما كتشوفوا معنا في الصوره اسفله، وكنحاولوا نسدوا العينين ديالنا باش ما يحرقوناش بالهواء اللي كيجي من الاناء، وكنحاولوا نتنفسوا داك الهواء من النيف ديالنا ونخرجوه من الفم ديالنا، وبطريقه متناوبه كنحاولوا كذلك ندخلوه من الفم ديالنا ونخرجوه من النيف ديالنا. هاد الطريقه غزاله، غادي تحسوا براسكم مرتاحين، وغادي يمشي داك الانسداد وداك الاختناق كامل اللي عندكم، وحتى الناس اللي عندهم فقدان في حاسه الشم، فطريقه سهله وافيكاس دغيا كتسترجعوا هاد الحاسه. بالنسبه للناس اللي جاتهم كورونا ولا اعراض كورونا ولا هاد نزلات البرد القاسيه وهاد الاختناق، بالاخص الناس اللي كيبغيو ينعسوا واخا كيبراو كتبغيو تنعسوا، كيبقى معكم هاد الاختناق بالليل. فوا كتدخلوا الفراش ديالكم وتتغطاو، كيسخن الذات ديالكم والقصبه الهوائيه كتسخن، كيحاول داك المخاط يخرج لكم النيف ديالكم وكيسدوا. هذه طريقه زوينه ديروها قبل ما تنعسوا وفعاله بزاف البنات. بالنسبه للطريقه الثانيه اللي يمكن لينا نوظفوا فيها هاد الفليو الزجاجي ونستافدوا من الفوائد ديالو، اول حاجه كناخذ مقدار نص كاس ديال عصير البرتقال او ما يعرف بالليمون، وغادي نغليوه مزيان البنات. كنحاول نهضر لكم نتكلم لكم بلهجه اللي تكون هكا مفهومه وبلغه بيضاء،
لان بزاف ديال الناس ديال الدول العربيه ما كيفهموش اللغه ديالنا. كنحاول نبسطها ليهم باش هكا يستافدوا من الفيديوهات حتى هما ديالنا والوصفات ديالنا. من بعد ما غلى لينا العصير ديال الليمون وضعناه في هذا الكاس كيف ما كتشوفوا، خديت المقدار غير شويه لان كنحتاجو غير شويه ديال العصير اللي يكون مغلي. من بعد كنزيدو فقط ريف اللي تكون صغير من هاد الفليو زجاجي، وكنحاولوا نحليو بالعسل اللي يكون طبيعي حر، وغادي نحليو به وغادي نحركوه كما كتشوفوا بهذه الطريقه. وفي الاخير كنكونوا حصلنا على سيغو طبيعي بمكونات طبيعيه زوينه بزاف البنات. بالنسبه للناس اللي عندهم اختناق والكحبه بزاف بالليل، فهو كيعمل على تهدئه ديال القصبه الهوائيه وكيعالج هالينا، وكتختفي الكحبه وكتنعسي مرتاحه، ما كتحسيش بديرونجمون ديال الاختناق وداك الانسداد اللي كيدي بانك باش تكحبي وكيجيك داك الارق بالليل راكم عارفين الاعراض ديال البرد كتكثر غير بالليل وفي الفراش. هذا المشروب كتاخذوه مباشره قبل النوم ديالكم. يمكن لكم كذلك تعطيوه حتى الوليدات ديالكم اللي يكون السن ديالهم اكثر من 5 سنين. وثالث طريقه اللي كنوظف فيها هذا الفليو الزجاجي او ماده المينطول كنستعملو كذلك في المشروب ديالنا المغربي اللي كيعطي واحد الطيبه غزاله وتسمه هائله للشاي ديالنا. وحتى هاد الطريقه زوينه بزاف كذلك للبرد، وكيعطي واحد التدفئه غزاله للذات ديالنا. انا استعملت واحد شويه ديال ماده المينطول في البراد ديالي. من بعد غادي نضيف مجموعه من الاعشاب المنسمه اللي كنستعملها انا في الشاي ديالي. كناخذ شويه ديال النعناع العادي، النعناع العبدي، شويه ديال البابونج وشويه ديال السلميه. كيعجبني انا بزاف الاتاي اللي كيكون مسم بالاعشاب، كيعجبني المذاق ديالو، كيعجبني نتنشوى عليه نسترخى به. كيعطي واحد الرخاء واحد الغولاكس زوين للذات ديالنا. لا يخطي علينا التقاليد المغربيه ولا لا يخطي علينا التراث ديالنا المغربي والشاي المغربي كذلك اللي محبوب عند الصغير والكبير. وهنا الغزالات ديالي نكون وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا ديال اليوم، اللي كنتمنى اني نكون فتكم فيه وعرفتكم على هاد الماده، هاد المكون الغزال والمعجزه، وعطيتكم معلومات كافيه عليه. نتمنى تجربوه وتجربوا طريقه من الطرق ديالي. بالنسبه للناس اللي غادي يتسائلوا فين يمكن ليهم ياخذوا هاد الفليو الزجاجي ويلقاو، غادي تلقاو عند العطاره. الثمن ديالو جد مناسب، فهو 2 دراهم فقط الغرام. اياه لالا 2 دراهم للغرام. خذوا كميه قليله ولكن راه كدير لكم تبارك الله، لان شويه منه كتستعملوه في كل وصفه. فالبنات ما تنساونيش بالبارطاج ديالكم الوصفه باش هكا تعمل الافاده للجميع. وان شاء الله نتلاقوا في فيديوهات اللي زويونين ووصفات اللي غزالين. ومن هنا حتى لتما خليت لكم الراحه والى اللقاء.